عارف لما يكون في حد عنده طموح كبير جدا، الحد ده حاسس إن هو اتخلق عشان يبقى حاجة عظيمة. لما التاريخ كله يتحرك في اتجاه معين وهو يقرر يعدل المسار ده بنفسه. الشخص ده واحد من أعظم الأسماء اللي جت في تاريخ البشر كلها، قائد عسكري جبار وسياسي مفيش زيه، وقلب روما عليها وطيها. من شاب صغير بيحلم بالسلطة لقائد عظيم لرمز تاريخي اسمه محفور لحد النهارده. قصته مش مجرد حكاية، لكنها ملحمة تاريخية عن الطموح والقوة والخيانة برضه. ازيك يا اكسبنسيف؟ انا رامي القماش. صباح او مساء الخير حسب التوقيت اللي بتتفرج عليا فيه. هات اكتر حاجة بتحب تشربها ويلا بينا نبتدي. بس قبل ما نبتدي يا ريت تعمل لايك للحلقة وتشترك معانا في القناة، لان 80% من اللي بيتفرجوا على حلقاتنا للاسف مش مشتركين معانا. في ليلة من ليالي روما سنة 100 قبل الميلاد يتولد طفل هيغير مجرى التاريخ. الطفل ده هو جايوس يوليوس قيصر. اتولد في عيلة أرستقراطية ليها تاريخ وليها وضعها في المجتمع، لكن الحقيقة الفلوس ما كانتش أحسن حاجة معاهم. والده كان حاكم إقليمي اللي هو محافظ أو حاكم ولاية زي دلوقتي. كان راجل ليه احترامه، لكن ما كانش ليه نفوذ زي كبار السياسيين في الوقت ده. أم يوليوس قيصر كان ليها حكاية تانية خالص. كانت واحدة من اللي كلمتهم مسموعة في المجتمع، وكمان كان ليها تأثير كبير جدا على المجتمع الروماني. وده خلى يوليوس قيصر يعرف إن القوة مش في الأسلحة والفلوس، القوة ممكن تكون في الكلمة اللي ليها تأثير كبير جدا على المجتمعات. وده بالظبط اللي هنعرفه في حكايتنا النهارده. يوليوس قيصر من صغره كان بيشوف الصراعات والمشاكل والمؤامرات والخيانات اللي كانت موجودة في قلب روما، وكان شايف كل الكبار بيتصارعوا وبيتنافسوا على الحكم بأي طريقة ممكنة. كان شايف اللعبة بتدار ازاي، وكان عارف من جواه ان هو لو شارك في اللعبة دي هيبقى حريف، ومش بعيد كمان هو يبقى صاحب اللعبة. دماغه شغالة مش بتنام 24 ساعة، تخطيط وتنظيم وتفكير، ودايما عينه على المستقبل. الدنيا كانت ماشية كويس بشكل كبير لحد ما حصلت المفاجأة اللي يوليوس قيصر نفسه ما كانش عامل حسابها. أبوه يموت وهو عنده 16 سنة، وفجأة يوليوس قيصر يبقى هو المسؤول عن العيلة، وهو المسؤول إن هو يحدد مصيره بنفسه. واللي زود الطين بلة إن كان في حرب كبيرة جدا دايرة بين القائد سولا والبوبليكانين اللي قيصر نفسه كان منضم ليهم. البوبليكانين دول اكسبنسيف كانت فئة كبيرة جدا من المجتمع، منها الطبقة العادية والجنود والعمال، اللي كان بينافسها الطبقة الأرستقراطية. مناصرة يوليوس قيصر للبوبليكانيين خلت سولا عايز يقضي عليه ويقضي على أي حد معاهم، وده اللي هيخلي يوليوس قيصر يقرر يهرب. يوليوس قيصر قرر يسيب كل حاجة وقرر يعيش متخفي. فضل عايش حوالين روما لأيام وشهور وسنين، وده كان أول اختبار ليوليوس قيصر في حياته. هروب يوليوس قيصر كان بالنسبة للقائد سولا حاجة مريحة جدا، لكنه لو كان يعرف اللي هيحصل بعد كده ما كانش ساب يوليوس قيصر يهرب أبدا. يوليوس قيصر متربي على إن القوة مش في الفلوس والسلاح، القوة في الكلمة وإنك تكسب اللي قدامك. وعشان كده بدأ يعمل تحالفات سرية مع أقوى الناس في روما، وخصوصا الناس المعادية لسولا، وواحدة واحدة بقى عنده شبكة تحميه. روما في الوقت ده كان فيها قاعدة واضحة: السياسي الناجح هو اللي بارع في الكلام، اللي يعرف يخطب في الناس ويقنعهم بكلامه. ويوليوس قيصر كان عنده الموهبة دي بشكل كبير جدا، لكن الموهبة لوحدها مش كفاية، وساعتها قرر إن هو يتعلم من الأفضل. يسافر يوليوس قيصر على اليونان، وهناك يتعلم فن الخطابة والبلاغة على إيد أكبر الأساتذة. وكل يوم كان بيقضيه في اليونان كان بيجهز نفسه لليوم اللي هيرجع فيه لروما. نسيب اليونان ونرجع لروما عشان نلاقي إن سولا مات، وروما بقت ساحة كبيرة جدا لأي حد بيتصارع على الحكم. أكيد إمبراطورية زي روما أي حد في الدنيا هيبقى نفسه يبقى صاحب الكلمة العليا فيها، ويوليوس قيصر كان واحد من الناس دي. رجع روما وكان عارف إن هو عشان يبقى قوي لازم يبقى ليه اسم كبير، ودي ما كانتش حاجة سهلة خالص وسط فطاحل السياسة في روما. أول حاجة عملها هو التحاقه بالجيش الروماني، لأن من ضمن عناصر إن الواحد يبقى حاكم في روما إن هو لازم يكون التحق بالجيش وعنده خبرة عسكرية كبيرة جدا. وفعلا يوليوس قيصر ينضم للجيش الروماني ويشارك في حملات عسكرية كتير زي الحملات العسكرية اللي كانت في آسيا وفي أسبانيا، لكنه ما كانش عسكري عادي. بالبلدي كده كان قلبه قاعد، كان بيدخل أي معركة وهو ماسك السلاح في إيد وروحه في الإيد التانية، وشجاعته دي خلته يكسب اسم كبير وسمعة طيبة في الجيش الروماني. وفي وسط الروقان والتكتكة اللي بتحصل من يوليوس قيصر حصلت حاجة ما كانش عامل حسابها خالص. في الوقت ده البحر الأبيض المتوسط كان مليان بالقراصنة، ولما كان يوليوس قيصر في رحلة بحرية وقع في إيد القراصنة دول.
احتجزوه وقرروا إن هم يطلبوا 20 تالنت. التالنت ده اكسبنسيف، كانت وحدة قياس الذهب والفضة في روما في الوقت ده، وال20 تالنت يعني 600 كيلو ذهب أو فضة. ولما يوليوس قيصر عرف إن القراصنة طالبين 20 تالنت بس، ضحك باستهزاء وقال لهم أنا قيمتي أكبر من كده بكتير، اطلبوا منهم 50 تالنت وهم هيدفعوا. في الأول القراصنة ما كانوش واثقين في كلامه وكانوا مستغربين، لكنهم فعلا قالوا زي ما هو قال لهم، والغريب إن دفع لهم ال50 تالنت. ورجع يوليوس قيصر تاني لروما، لكنه ما عندهاش بالسهل. يوليوس قيصر شخصنها مع القراصنة دول وجمع عدد من الجنود ورجع لهم تاني وعلم عليهم واحد واحد وخلص عليهم. والحركة دي بتوضح لنا قد إيه شخصية يوليوس قيصر كانت قوية. رجع لروما وهو عنده سمعة قوية جدا وبليغ في الكلام وعنده قوة عسكرية جبارة، وفي اللحظة دي بقى مستعد للصراع على الحكم. في الوقت ده الحالة السياسية كانت مشتعلة ما بين حزبين، حزب البوبليكانيين والحزب الأرستقراطي، وينضم يوليوس قيصر تاني لحزب البوبليكانيين لأنه كان عارف إن القوة مش في الفلوس ولا في الجاه ولا في الثراء، كان عارف إن القوة وسط الشعب والفقراء، وكان متأكد إن هم دول اللي هيخلوه الأقوى. في الفترة دي روما كان فيها 2 من أخطر الرجال السياسيين والعسكريين، بومبي اللي كان قائد عسكري وعنده نفوذ كبيرة جدا في روما، وكراسوس الرجل الغني اللي فلوسه تقدر تشتري أي حاجة في روما. يوليوس قيصر مفكرش كتير، وبدل ما يتحالف مع واحد ويسيب التاني قرر يتحالف مع الاتنين، والتحالف ده خلوه تحالف سري وسموه الحكم الثلاثي الأول. وطبعا يطلع يوليوس قيصر هو أكتر واحد كسبان من التحالف ده، لأنه فجأة بيتضح إن يوليوس قيصر هو أقوى وأغنى واحد في روما، وبدأ يكسب نفوذ أكتر في مجلس الشيوخ وسلطته تزيد بين الفقراء والجنود. تفتكر بقى يوليوس قيصر اكتفى لحد هنا؟ بالعكس، ده راح لمجلس الشيوخ وطلب إن هم يدوله سلطة على بلاد الغال اللي هي فرنسا دلوقتي، وبدأ هناك حملة عسكرية ضخمة استمرت تقريبا لمدة 8 سنين. المعارك دي خلت من يوليوس قيصر أسطورة، وكتب عنها بنفسه في كتابه اللي سماه التعليقات على الحرب الغالية، اللي لحد النهارده المؤرخين بيعتبروا الكتاب ده واحد من أعظم الكتب العسكرية في التاريخ. لكن قصاد كل حاجة حلوة بيحققها يوليوس قيصر لازم تحصل مفاجأة. كراسوس حليف يوليوس قيصر يموت، وبومبي فجأة يحس إن يوليوس قيصر ده أكبر وأقوى منه وأشهر منه، فقرر يخونه ويتحالف مع مجلس الشيوخ ضده. وهنا بدأ الصراع الكبير. يوليوس قيصر يا إما يرجع روما ويسيب جنوده وده هيؤدي لاغتياله، يا إما يرجع روما بس مش لوحده، بجيشه، ويعلن الحرب السياسية على النظام اللي هناك. وفعلا زي ما توقعت اكسبنسيف، يوليوس قيصر يختار الاختيار التاني ويعلن الحرب على النظام السياسي اللي في روما في الوقت ده. لكن المفاجأة يوليوس قيصر لما بيدخل روما ما بيلاقيش أي مواجهة من الجيش، وده ببساطة لأن الجيش الروماني كان بيحب يوليوس قيصر، ده غير إن سكان روما نفسهم كانوا شايفينه قائدهم. في الوقت ده بومبي يقرر يهرب ويروح على اليونان عشان يقدر يجمع جيش يواجه بيه يوليوس قيصر. يوليوس قيصر بقى يسيبه؟ طبعا لا، يروح ورا اليونان وتحصل معركة فرسالوس سنة 48 قبل الميلاد. وبالرغم من إن بومبي كان عدد جيشه أكبر من عدد جيش يوليوس قيصر، إلا إن ذكاء يوليوس قيصر وجيشه اللي كان مستعد يموت عشانه يقدر يوليوس قيصر يقلب الطاولة على بومبي. وفي اللحظة دي بومبي يقرر يهرب ويروح لمصر عشان يطلب المساعدة من بطليموس الثالث عشر. ولأن الإدارة المصرية في الوقت ده كانت ضعيفة، كان في مشاكل داخلية بين بطليموس الثالث عشر وأخته كليوباترا، فبطليموس شاف إن من مصلحته إن هو يكسب ود يوليوس قيصر، وعشان كده أمر جنوده إن هم يقتلوا بومبي أول ما يلاقوه على السواحل المصرية. وفعلا أول ما يوصل يوليوس قيصر لإسكندرية يستقبلوا المصريين براس بومبي مقطوعة ومحطوطة على طبق. وفي اللحظة دي يوليوس قيصر يتضايق جدا، لأنه كان شايف إن مهما حصل بومبي صديق عمره وما ينفعش يحصل فيه كده. لكن الموضوع بيعدي ويوليوس قيصر بيدخل قصر الدوهم في اسكندرية. في الفترة دي كان في مشاكل كبيرة جدا بين بطليموس ال13 واخته كليوباترا، وكليوباترا في الوقت ده كانت ممنوعة من دخول القصر الملكي، لكنها كانت عارفة إن مصر تستضيف يوليوس قيصر، وعشان كده عملت خطة ذكية. اتفقت مع بعض من أعوانها يلفوها في حاجة زي سجادة أو قماشة ويدخلوها القصر الملكي، وفعلا تدخل القصر الملكي وتروح الجناح اللي فيه يوليوس قيصر. ولما السجادة تتفتح يوليوس قيصر يلاقي نفسه قدام واحدة من أجمل الستات في التاريخ القديم، والله حتى والتاريخ الحديث برضه. لكن الحقيقة مش جمالها بس هو اللي سحره، ده كمان ذكائها وقدرتها على الحديث والتفاوض. واللقاء ده ما كانش مجرد تحالف سياسي، لكنه كان أكتر من كده بكتير، كان قصة حب خلدها التاريخ لحد النهاردة. يوليوس قيصر كان عارف إن دعمه لكليوباترا هيخليه يقدر يسيطر على مصر اللي كانت أغنى دولة في البحر المتوسط وقتها، وكليوباترا كانت عارفة إن وجود يوليوس قيصر ده هيخليها الحاكمة الشرعية من غير أي منازع. وفعلا بمساعدة يوليوس قيصر قدروا يهزموا بطليموس ال13 اللي غرق في النهر وهو بيحاول يهرب.
بعد الانتصار ده يوليوس قيصر وكليوباترا يقرروا يعيشوا فترة طويلة في مصر، وفي الوقت ده علاقتهم بقت أقوى، وكليوباترا خلفت من يوليوس قيصر ابنهم قيصرون أو بطليموس الخامس عشر، وده كان بمثابة إعلان غير مباشر إن كليوباترا شريكة يوليوس قيصر في حكم روما مش مجرد عشيقة. وبعد ما يوليوس قيصر يخلص مهمته في مصر يقرر يرجع روما، دلوقتي هو الحاكم المطلق وأقوى راجل في الإمبراطورية الرومانية. وأول ما يوليوس قيصر يوصل روما يقرر يعمل إصلاحات هتغير شكل روما 180 درجة. وزع أراضي على الفقراء وعمل تقويم جديد اللي هو التقويم اليولياني اللي بيستخدم بشكل جزئي لحد النهاردة. ده غير إن هو بدأ يخطط لحملات عسكرية عشان يوسع نفوذ روما أكتر وأكتر. لكن أهم قرار أخده واللي كان نقطة فاصلة في حياته هو إعلان نفسه ديكتاتور مدى الحياة. اللقب ده قلب روما كلها عليه وخلى الناس اللي كانت بتحلم إن روما تبقى جمهورية تتعصب منه بشكل كبير، لأن الديكتاتورية بالنسبة لهم معناها انتهاء الديمقراطية وانتهاء حكم مجلس الشيوخ. زي ما انت عارف يا اكسبنسيف ان معظم الشعب كان بيحب يوليوس قيصر، لكن الطبقة الارستقراطية اللي منها النبلاء كانوا بيكرهوه كره العمى، وبالنسبة لهم يوليوس قيصر كان مجرد ديكتاتور جديد سرق منهم السلطة وعين نفسه إله لا يمس. عدد كبير من النبلاء كانوا بيخططوا عشان يقضوا على يوليوس قيصر، من أهمهم كاسيوس وبروتوس اللي كان صديق مقرب جدا ليوليوس قيصر. لكن بروتوس وكاسيوس كانوا شايفين إن هم لازم يخلصوا روما من حكم الفرد الواحد مهما كانت علاقتهم بالفرد ده. وفي يوم 15 مارس سنة 44 قبل الميلاد يوليوس قيصر كان المفروض يحضر اجتماع مع مجلس الشيوخ في مسرح بومبي، وفعلا يدخل القاعة وحواليه عدد كبير جدا من النواب. وفجأة بروتوس وكل اللي معاه يقرروا يهجموا على يوليوس قيصر وبدأوا يطعنوه طعنة ورا التانية. يوليوس قيصر كان بيحاول يهرب لكنه كان لوحده وسط مجموعة من المتآمرين اللي مستعدين يموتوا عشان هو يموت. لكن اللحظة اللي مات فيها يوليوس قيصر بجد ما كانتش لحظة الطعنات، كانت لحظة الخيانة من صديقه بروتوس. وساعتها يوليوس قيصر يقول جملته الشهيرة حتى أنت يا بروتوس، ويموت يوليوس قيصر والدم يملى المكان، وكل اللي كانوا في القاعة يخرجوا وهم فاكرين إن هم أنقذوا روما، لكنهم ما كانوش عارفين إن هم في الحقيقة بيفتحوا أبواب جهنم على نفسهم. بعد كل اللي عمله يوليوس قيصر كان طبيعي ومنطقي جدا إن هو ما يموتش موتة عادية، مات بالخيانة من أقرب الناس ليه. اللحظة دي كانت لحظة درامية أكنها مكتوبة في سيناريو في فيلم، لكن بالرغم من موته إلا إن اسمه فضل موجود في كل حاجة في روما. الراجل اللي قتلوه عشان ما يبقاش ملك اسمه فضل يتقال على كل الأباطرة من بعده. أشوفكم الحلقة الجاية.